الاول بحال كيجي هذا هو الوسط، وكندير بحال هكا. صافي شد لينا داك الفراغ. كنعاود نزيد واحد سميتو واحد اللويه، كنثبتو ديك العقيقة باش ما تبقاش مرخوفه ولا تشد لينا في شي حاجة وتحيد. كندير بحال هكا، كنثبتوها مزيان بحال هكا، وكندوز هنايا حتى كنكمل هاد الجهات اليمين، عاد كنرجع تاني على الجهة اليسار من هنايا. كلشي غتشوفوه معايا ان شاء الله. هكا صافي. كنتم غادي كنشد غير في هادوك الشبيكات هادو، دوك السلاسل. صافي كنبقاو غاديين في ديك.